شباب هذا تار غريب باصفر حاط هالبيت فوق هالبيتونة، هاي الطيور جوا بلكي تنزل عليهن. هذا الغريب نزل شباب. بس لا راح يطفر، خلينا ننزله. هذا نزل الغريب شباب، من ما اصيده وارجع لكم. هذا شباب صدت تار باصفر مخلف. خلنا نصور الخانة. هذا الصيد شباب شكلته تار حلو. هاي الحمرا جوا فرخات، هذا الزوج. هاي البولندي وطلعت تشوف ايش طلع الفراخ. هذا بين مو حلو مرعبل حرامات. هذني قاعد ناكل هذني بينهم والله حلو كعك الهم، بس ما بي مقبط، ما بي بياض. هاي طبقة جديدة، هذا الفحل على هاي الطيارة. شنو رأيكم بهاي الطبقة؟ هاي الطبقة الثانية، هاي الطبقة الثانية شباب، هم شنو رأيكم بيها؟ طبعا داني بالخانات طابقين جديدات يطيرن علينا، بس نريد نزوجهن نرجع نطيرهن لأن زي فاتحة. لأنه والله فرخات فطمناهن وسام جواهن بيض. شوف شو طلع عنا. هذا جواهن فرخات. هذا الفرخات اسمه حلوات والله، بس ذاك شوية أحسن. واحد على أبو واحد على أمه طالعات. شباب لا تقصرون بالدعم بالقناة، باللايك والاشتراك.